نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن الواجب على كل مسلم أن يحفظ مجالسه من أن تضيع في اللغط والباطل وفيما يضر الإنسان في الآخرة، وأن يحرص على منها بالنافع المفيد من أمر الدين والدنيا، وليعلم أن ألفاظه معدودة عليه مكتوبة في صحائفه مسطرة في أعماله، وسوف يحاسب عليها عندما يلقى الله عز وجل، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. والله تعالى يقول: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فمن الخير للمسلم أن يحفظ مجالسه ويجتهد في عمارتها بذكر الله تعالى ونحو ذلك مما يسره أن يلقى الله به. وما جلس أحد مجلسا ضيعه في غير ذكر الله إلا ندم أشد الندم. رواه أبو داود في سننه وصححه الألباني رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار، وكان لهم حسرة لأن الذين يقومون عن مجلس فيه جيفة حمار لا يحصل لهم في مجلسهم ذلك إلا الروائح المنتنة والمنظر الكريم، ولا يقومون إلا وهم بندامة وحسرة. فكذلك من يقومون من مجلس ليس فيه ذكر الله لا يحصل لهم إلا الخوض في الآثام والتنقل في أباطيل الكلام إلى غير ذلك من الأمور التي تضر في الآخرة وتورث الحسرة والندامة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أرشد إلى أن يختم المجلس بذكر الله تعالى وطلب مغفرته، ليكون ذلك كفارة لما كان للإنسان في مجلسه. في الترمذي وأبي داود وصححه الألباني عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. روى النسائي وصححه النسائي وصححه الألباني رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس مجلسا أو صلى تكلم بكلمات، فسألت عائشة رضي الله عنها عن تلك الكلمات فقال: إن تكلم بخير كان طابعا عليهن إلى يوم القيامة، إن تكلم بخير كان طابعا عليهن إلى يوم القيامة، وإن تكلم بغير ذلك كان كفارة له. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ورغم أهمية هذا الدعاء وعظيم فضله، إلا أن كثيرا من الناس تضيع مجالسهم باللغو واللهو وما لا فائدة فيه، وفي الوقت نفسه
يحرمون أنفسهم من هذا الخير العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من آيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ومن الدعوات العظيمة التي كان يخدم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا من مجالسه ما رواه الترمذي وحسنه العلامة الألباني رحمه الله من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلسه حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وهي دعوة جامعة لأبواب الخير والسعادة في الدنيا والآخرة. عباد الله، سئل سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى عن حكم التداوي قبل وقوع الداء بالتضحية، فقال رحمه الله تعالى: إذا خشي وقوع الداء بوجود وباء أو أسباب أخرى يخشى من وقوع الداء بسببها، فلا بأس بالتعاطي والدواء لدفع البلاء الذي يخشى منه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: من تصبح ب7 تمرات من تمر المدينة لم يضره سحر ولا سم، وهذا من باب دفع البلاء قبل وقوعه. وقال الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى عن التطعيم ضد الحمى الشوكية وغيرها: إن هذا من التوكل، لأن التوكل صدق الاعتماد على الله عز وجل مع فعل الأسباب. ولهذا كان سيد المتوكلين محمد صلى الله عليه وسلم إذا قاتل العدو يلبس الدروع ويحتمي، بل في أحد لبس عليه الصلاة والسلام درعين، وهذا وقاية من شر الأعداء. استعمال هذه الإبر ليس فيها بأس ولا ينافي التوكل، بل هو من فعل الأسباب النافعة التي يدفع الله بها الشر. اللهم ادفع وارفع وأصرف عنا الوباء والبلاء، وقنا شر الأدواء يا سميع الدعاء. عباد الله، صلوا وسلموا على خير من أمركم ربكم بالصلاة عليه، وقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وإنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين